انكم تكونوا كاملين مزيان وبخير وعلى خير. هذا اول فيديو في القناة ديالي. صراحة مترددة وما عارفاش كيفاش نبدا، ولكن بما انني كيعجبني بحال هذا الشيء، كيعجبني نصور هاد الاجواء، كيعجبني هاد الاحترافية هذه، فقررت انني نبدا. كيف ما كان يجي يجي، كيف ما هدرت هدرت، ماشي مشكل. كيف ما كتشوفوا بديت معكم النهار ديالي بقهوه تركيه. صراحة انا كتعجبني القهوة التركية بزاف وهي زوينه، غير كاين الناس اللي ما كيعرفوش يديروها، ما كيتقنوهاش فما كتعجبهمش، وكاين الناس اللي كيعرفوا كيديروها. مهم، مور ما شربت القهوة ديالي صافي بديت كنقي شوية هكا الدار. الحمد لله الدار نقية، ولكن كعارفين دوك هكا غير من الفوق، يعني داكشي ديال طياب، سبوطه، ماعن خفاف ظراف، ايوا صافي. بالنسبة للناس اللي كيشوفوا القناة ديالي دابا، كيتفرجوا في الفيديو ديالي، كنتمنى انكم تشتركوا في القناة وتخليو j'aime و commentaire طبعا الى عجبكم la vidéo، الى يعني عجبكم الطريقة ديال التصوير ديالي، الطريقة ديال الفيديو ديالي. انا غنشارك معكم هكا روتينات، ربما في الدار، ربما برا في اسطنبول، نوريكم بلايص في اسطنبول، نوريكم حوايج بزاف بزاف. راه جاي دابا الصيف، نوريكم بزاف حوايج في اسطنبول وصافي. وان شاء الله هكا نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. هنا درت دوك كيما نقولوا بحال، ما عرفتش الصراحة كسميتهم، نسيت عليهم. دابا كنصايب هاد الصوص ديالهم ولا نسيت عليهم، بصح كيجيو زوينين بزاف، كيجيو زوينين بزاف. بعدا بهذيك نسيتها والله نسيتها. المهم كيجيو بحال هكذا، صراحة عجبوني بزاف وجاو في المذاق زوينين. هنا كنت غادي نديهم لواحد صاحبتي هنايا ساكنة حدايا، كانت عرضتني وكنت غنديهم معايا زعما كافي باش ما نمشيش بيدي خاوية، حيت حنا المغاربة الحمد لله راه ما كنمشيوش لشي دار بيدينا خاويين، حشومه، يعني حشومه انسان عرضنا ونمشيو بيدينا خاويين. درتهم وعجبني في التصوير ديالهم، بقيت غير كنصور غير كنصور غير كنصور. وهنا زدت معاهم حتى دوك les palmiers هكا اللي عندنا في المغرب، حنا عارفينهم، اللي في المغرب راه عارفهم، وتشهيتهم صراحة ودرتهم وجاو زوينين، جاو خطيرين بزاف، جاو واعرين. وصافي مشيت عندها، وملي رجعت عاوتاني بقيت كنقاد داكشي ديال القهوة في بلاصتها. انا القهوة التركية راه ما كتخطانيش في الدار، ما كتخطانيش نهائيا، غير كتكمل نمشي نجيبها عاوتاني. وهنا كنوريكم البالكون. حنا عندنا هذا البالكون هذا زوين زوين بزاف صراحه. اكثر حاجة كتعجبني في الدار هي هذا البالكون هذا، مريح وفيه الجو زوين، surtout هكا دابا غادي يجي الصيف يكون فيه الجلسة واعرة. نقادو ان شاء الله عاد نديرو فيه جليسه، وحيت هاد الدار يلاه جينا لها، المهم نقادو ان شاء الله وندير فيه جليسه وندير فيه اجواء زوينة ان شاء الله يا ربي ونصور لكم. المهم ما ديروش على الهضرة ديالي، راني ما عارفاش كندير نهضر، كنهضر بعفويه، كنهضر داكشي اللي جا في بالي راه كنقولو وصافي. يعني المهم غير قبلوا عليا وصافي. هنا كنوريكم الاجواء ديال الزنقة ديالنا، كان هنا الجو شوية مغيم، يعني كان زوين بزاف. موراها اكيد من ملي ساليت درت هكا عناية شوية بالبشره ديالي، باليدين ديالي، درت gommage ديال القهوة واليوغورت زوين بزاف واعر، هذا كديروا بحال ال masque و gommage في نفس الوقت. موراها درت le masque ديال اليوغورت والنشا مايزينا والكركديه. الكركديه طحنتها وكنخلطهم واحد اللون، بعدا كيعطي واحد اللون واعر، كتشهاو هكا غير تاكلوه. اصلا الكركديه راه معروف الفوائد ديالها معروفة بزاف، سواء للشعر سواء انا نشارك معكم واحد le masque ديال الشعر عاوتاني. المهم هذا كن appliquer على الوجه ديالي وكن appliquer على اليدين ديالي، حيت شوفوا اي ماسك ديروه لوجهكم ديروه لعنقكم وديروه ليديكم، غتشوفوا واحد النتائج واعرة بزاف. انا راه ملي درت هاد الماسك على يديا والله العظيم حسيت بواحد الفرق في السيمانه، حيت انا هكا في الخدمة وهذا كنحس بلي يديا كتاكسد، كيتبدل اللون ديالها. في الدار كتكون بيضة وفي الخدمة كتولي بحال كتاكسد، كتولي سمراء وهذا، فهمتوا كيفاش؟ وصافي. هذا le masque ديال الشعر تا هو بالكركديه والنشا وزيت الكوك، الصراحة زوين واعر بزاف. وهنا كنوجد حوايجي باش ندخل للدوش. المهم هاد les produits هذا نشارك معكم في التالي les produits كاملين، كل واحد لاش كيصلح، و vraiment لقيت عليهم واحد التغيير واعر في البشرة ديالي. المهم غادي نشرح لكم على كل شيء كل شيء كل شيء، زعما هاد الكريمات، هاد السيرومات، هاد كل شيء غنشرحه لكم على من كيصلح. وهذه واحد الريحة صراحة لقيتها في واحد الماركت ولا محل هنا سميتو Gratis كيبيعوها، حمقتني حمقتني، فكرتني غير في واحد الرواية هكا كنت نشوفها في المغرب، واعرين بزاف، عجبتني بزاف بزاف بزاف. المهم هنا النهار الثاني كنت خرجت، صراحة ما كملتش التصوير النهار اللي قبل، وكنت خرجت انا عندي واحد الغرض في برا، وهكا قلت نصور لكم غير شي لقيطات، شي اجواء. صراحة كان الجو زوين داك النهار، كان الجو هكا كتنزل واحد الشتيوه، وفي نفس الوقت الجو ما باردش، كاين داك الهواء شوية هكا، يعني هو ما دافي ما بارد، يعني في النص. ايوا صافي، انا كنت كنتسنى الطوبيس باش نرجع للدار عاوتاني. ايوا مهم صراحة ما خرجتش زعما لشي بلاصة اللي زعما زوينة اللي غادي نصورها لكم، ولا مشيت غير كان عندي واحد الغرض خفيف قضيته ورجعت للدار. داكشي علاش كصورت غير القيطات وصافي ورجعت للدار. وعاوتاني اكيد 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 في كل مرة انا كيعجبني هادشي ديال، اسمحوا لي، هادشي ديال المشروبات سواء الساخنة سواء البارده كيعجبني. بصح القهوة انا كنميل للقهوة نسكافيه اكثر. يعني صافي انا كنوجد نسكافيه ديالي. هاد نسكافيه هادي والله ما عرفت واش سورية ولا تركيه، مانيش عارفه سميتها محمود، بصح كنظن، ما عرفتش ولا ما عرفت، بصح كنظن انها سوريه. واعرة بزاف هاد نسكافيه، زوينه، غير هي حلوه، يعني محتاج ديروا لها السكر وحدها شوية ديال الشيكولا هكا وكيس ديال الماء. انا كتعجبني القهوه، كنرتاح ملي كنشربها، كنرتاح ملي كنصورها، كنرتاح ملي كنشم ريحتها. عندي واحد ال relation مع القهوة واعرة بزاف. هنا عاوتاني كنوريكم، هنا جمعت ال balcon جمعناه، ما خليتش فيه ديك، حيت كنا سيقنا وصبنا وداكشي، فمازال ما رديناهاش وبغينا نديرو جليسه اخرى. بغينا ان شاء الله نجيبو حويجات اخرين ونقادو البالكون هذا ونشارك معكم ان شاء الله كلشي كلشي يا ربي. هنا كنصور لكم الاجواء. اكيد انا هاد الزريعات راه كيعطوني واحد الراحه، واحد الفرحه، هكا واحد l'énergie positive كيعطيوهاني. صراحة زوين هكا تكون عندك شي الزرع في الدار، زعما شنو غادي نقول، زعما الورد، الشجر هكا في الدار تعتني به، صراحة زوين بزاف. ايوا صافي، هنايا وجدت les produits ديالي باش غادي نوريكم les produits من كيصلاحوا واللي نقول لكم كل حاجه. نبداو بهذا، هذا الواقي الشمسي صفر، هو الواقي الشمسي زويون، ما فيهش اللون، غير واقي شمسي، فهمتوا كيفاش؟ يعني زوين واعر واعر واعر. ما عرفتش واش تلقاوه في بلاصه، حيت هذه ماركة تركيه، لا ما عرفتش واش تلقاوه في المغرب ولا في شي بلاصه، مانيش عارفه. هذا حتى هو من نفس الماركه، واقي شمسي بصح فيه اللون، يعني البنات اللي كيبغيو يديروا هكا fond de teint في الصيف وهذا تقدروا تستغنوا على fond de teint وديروا غير هذا، واعر، فيه واحد اللون خفيف بحال ما دايرة حتى شي حاجة في وجهك. هذا المعروف لا يعرف، صراحة زوين بزاف، زوين زوين زوين. غادي نبقى نشريه، هذه اول مرة كنجربو وغادي نبقى كنشريه، اسمحوا لي. هذا السيروم ديال The Purest، هذا نتاع الريتينول، كنديرو في الليل كيعطي واحد النضارة واعره. هذا vitamine C كنديرو في النهار قبل ما ندير l'écran كندير هذا، الصراحة خطير بزاف. هاد الماركة كاملة كاملة زوينه. هذا المقشر الكيميائي، ما عرفتش المقشر الكيميائي سميتو، المهم داك الحمر كديريه 10 دقائق في وجهك وتغسليه، كديريه مرة جوج مرات، ثلاثة مرات في السيمانه. وهذا احسن واحد فيهم، هاد Some By Mi، هاد الماركة هادي لقيتوها غير خدوها، الصراحة واعر.